السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله بخير، ورمضان مبارك علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية ان شاء الله يا ربي، وصحة وعافية. اليوم طلعت للسوق وردت اشتري هلال واشياء مال رمضان يعني، فعاملت عليهن الهلال ب12 14 الف، واني شفت شلون مسوين وشلون هاي، فهو شفته غالي. فمن رجعت للبيت عندي كارتونة، اذا مثل ما تشوفون هسه التصوير، عندي كارتونة هاي مال بردي مال مي، قصيتها. فاني احب هاي يعني هيجي اشياء، وهاي يعني احب اشتغلها اني بيدي. فعندي هاي مثل ما قلت لكم هاي الكارتونة مال مي قصيتها، فاني ما حبيت اطول عليكم الفيديو. فعندي كارتونة بيضة غلفت، عندي طبعا مثل ما تشوفون هاي قوطية مال حليب اطفال، مثل ما تشوفوها هاي قوطية مال حليب، فغلفتها بورق ابيض. وهذه عندي هم كارتونة لان ما تكفيني، فردت اسوي اثنين. فهاي مال كيك عندي كارتونة فقصيتها وسويتها. فما حبيت مثل ما قلت لكم ما اطول عليكم الفيديو. وهسه عندي مثل ما شفته بالسوق، هذا اللي شفته خيوط، هاي اللي تشوفوها هاي البكرة، وهاي هيجي شلون يعني يسووها مثل شلون شراشيب او هيجي بالهلال. وعندي هاي النشرة الضوئية مثل ما تشوفوها هم راح اشتغل بيها. وهذا اللي عندي قديمات، وعندي اشياء بعد اني اللي مسويتها. فان شاء الله بعد ما اكمل الفيديو ان شاء الله اشوفكم شغلي واعمالي. واحب ان شاء الله لكل البنات او اي سيدة من السيدات تستفاد من هذا الفيديو. لا تروحين تشترين، عندك قوطية او عندك شيشة، اي شيء، عندك كارتونة لتدبيها. وهاي شغلات سهلة وبسيطة مثل ما تشوفين. هذا المسدس هذا، وهذا اللاصق، وهاي مثل ما قلت لك اشياء كلها ما كلفتني بالخمسة 4000 دينار. يعني وين 4000 وين 14,000؟ هو هلال يعني، هو شنو ها تقصين؟ اني قصيت والله بهذا القبغ، عندي قبغ مال جدر فقصيت عليه، ما ردته كبير فحبيت هذا الحجم، فما ردت اسوي كبير لان اللي عندي الكرتونة اللي عندي صغيرة مو كبيرة، يعني طلعت لي هذا الحجم مثل ما تشوفون. يعني هذا ورق ابيض مثل ما تشوفون، هذا ورق ابيض، هذا ورق مشجر، لان انا هذا راح احط عليه هاي الخيوط مثل ما تشوفوها. واني سابقا يعني شوفتكم فيديو عندي احب هاي الاعمال اليدوية بالبيت، فاني انقطعت لاسباب هواية، عندي يعني ظروف، ويعني والدتي مريضة او اني مريضة، يعني هواي امور. فاني حاليا بالعراق مو بتركيا، فحبيت اصور لكم واشوفكم الاعمال اللي راح اشتغلها، وان شاء الله يا رب يعجبكم. وبعد ما اكمل تنطوني رأيكم، لا تنسوني باللايك، اهم شي يعني يعجبكم. وهاي يعني مثل ما نقول احنا للبنات اللي قاعدات بالبيت، انتي برمضان صايمة، جيبي لك كارتونة، جيبي هاي الخيوط، جيبي هاي او يعني اي شي بسيط مال رمضان اشتغليه بالبيت ولا تشتري، لان هو كله رخيص. وراح اكمل وارجعكم، ارجع عليكم واشوفكم ان شاء الله الركنية مال رمضان، ابقوا وياي. بعد ما كملت شوفتكم اني قلت لكم راح اشتغل الهلال بالبيت. هاي مثل ما تشوفون شوفتكم اني هذا كارتون وهاي قوطية، فاني غلفتها وسويته. وهذا الهلال الثاني مثل ما تشوفون شلون حلو وجدا سهل وبسيط، ومواد جدا سهلة وموجودة وما تكلف. وهاي أجواء رمضانية، كل عام وانتم بخير، عساكم من عواده. هاي كوشة رمضانية. يا ربي ينعاد علينا وعليكم بالخير والصحة والعافية، والكل أحبابي وأصدقائي. ولا تنسوني باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، ومع السلامة.